اسطورة اطلانتس، الاسطورة بتقول ان كان في جزيرة عايش عليها اله البحر بوسايدون. اله البحر حب بنت من البشر كان اسمها كليتو، فعمل لها مدينة اطلانتس على الجزيرة، وعمل لنفسه معبد في اعلى نقطة في منتصف المدينة. المدينة دي كانت غنية جدا، وكانت ارضها خصبة ومليانة ذهب وفضة ونحاس، وكانت عبارة عن ميناء كبير. فكان التبادل التجاري ده بيخليها غنية يوم بعد يوم. بس مع مرور الوقت الناس بقت فيها جشع وفيها طمع، بقى عندهم دموية وعنف لدرجة ان هم ابتدوا يحطوا خطط لغزو جيرانهم في الشرق. وزيوس كان بيراقب كل ده وساكت، كان بيراقب الفساد وبيراقب الشر، لحد ما قرر ان هو يعاقبهم، فأمر المية انها تخفي اطلانتس تحت موجها، واطلانتس ما طلعش عليها الصبح. دي رواية تدمير اطلانتس اللي قالها افلاطون، اللي واخدها من جده طولون، اللي واخدها من احد كهنة الفراعنة. وصف افلاطون اطلانتس ان هي غرب المحيط الاطلنطي، جنب اعمدة هرقل. أعمدة هرقل دي اللي هي مضيق جبل طارق، اللي هو فيه عمود في قارة أوروبا، والعمود التاني عندنا في قارة أفريقيا، في شمال أفريقيا. خلينا نتكلم عن وصف المدينة بالظبط. أطلانتس كانت عبارة عن ميناء كبير، دواير متحدة المركز. المركز بتاعها المعبد بتاع بوسايدون، وخدوا من الطور رمز ليهم كنوع من انواع القداسة. يعني كان الكهنة بتعبد الطور ده، وكانت بتقدمه كقرابين على شرف بوسايدون. حوالين المدينة كانت التربة خصبة جدا، وكان فيها نحاس وفيها ذهب وفيها فضة، وكانت البلد مليانة احجار كريمة. كل الحاجات دي استخدموها لتزيين اطلانتس. بس فجأة ضرب المدينة زلزال قوي جدا. الزلزال ده تبعه تسونامي عملاق. التسونامي ده غرق المدينة. يعني اطلانتس لما طلع عليها الصبح كانت في قاع المحيط. بعد رواية أفلاطون ابتدت الناس إنها تهتم إنها تدور على أطلانتس، وبيقولوا ممكن تكون ما كانش اسمها أطلانتس، فبيدوروا في الحضارات اللي كانت نهايتها عن طريق الكوارث زي الزلازل، فيضانات، براكين. دوروا في جزر الكناري، دوروا في مالطا، في اليونان، في جنوب أسبانيا، في كل حتة. بس خليني أخد لك أقرب قصتين ممكن تكون متماشيتين مع الأسطورة. في بعض من العلماء معتقدين ان اطلانتس كانت بالقرب من اليونان، بالاخص جزيرة ثيرا دي اللي هي دلوقتي سانتوريني. بص خليني اقول لك الموضوع. دلوقتي احنا عندنا قبل افلاطون بسنين كتير كان في حضاره اسمها مينوي، كانت على جزيره كريت في البحر المتوسط، وكانت سانتوريني في الوقت ده مستعمره من قبل حضاره مينوي. الحضارة دي كانت عظيمة جدا وغنية جدا، وكانت المدن والقصور بتاعتها تحفة، وكانت غنية عن طريق التبادل التجاري اللي بيحصل عندها، لان هي كانت مينا، وخدوا من الطور رمز ليهم. بس من 1400 سنة قبل الميلاد حصل انفجار بركاني على الجزيرة، وده عمل زلزال اللي تبعه تسونامي، ادى ان جزيرة كريت بالجزر اللي جنبها تغرق، وبعد كام سنة اختفت تماما المدينه. بس مع دراسه الجيولوجيكال هيستوري بتاع المكان ده اللي بيقول لك تتابعوا الاحداث اللي حصلت هنا، ان بعد الزلزال ده الناس قدرت انها تعيش كذا سنه، ان هم يبنوا المدينه تاني. بس بعديها حصل سلسله من الكوارث الطبيعيه ادت ان المدينه اختفت بالكامل، وراحت معاها حضاره مينوي. وده بيتنافى مع قصه اطلانتس. اطلانتس في يوم وليله اختفت، لكن مينوي واضح انها قعدت كذا سنه. سنة 1922 في عالم آثار قال على فكرة أطلانتس موجودة تحت الطين في جنوب أسبانيا، بالأخص محمية دونيانا. المكان ده زمان كان خليج، بس دلوقتي المكان ده متغطي بالطين، عامل كده زي المستنقع جاف. ايه ده غرب المحيط الأطلنطي وجنب أعمدة هرقل اللي هي مضيق جبل طارق. لا تمام، ده ممكن يكون في المكان ده. احنا نعمل فريق. الفريق ده مكون من علماء الأنثروبولوجي والجيولوجيين وعلماء الآثار، وابتدوا ان هم يدرسوا الصور اللي جاية من الستلايت او الاقمار الصناعية للمكان. والمفاجأة ان هم لقوا خيالات لدوائر، ممكن تكون الدوائر بتاعت اطلانتس اللي اتكلم عليها افلاطون. الكلام ده ما يتسكتش عليه بقى، راحوا نازلين المكان بنفسهم. احنا محتاجين حاجه بدقه اعلى، بريزوليوشن اعلى، لان الستلايت مش بيجيب الحاجه بيرفكت. طب ايه اللي حصل بقى لما علوا ريزوليوشن؟ لقوا مستطيل ابعاده متساويه، ولقوا حوالين المستطيل ده دواير متصله بقناه من المركز لحد المحيط. خليني اقول لك ان اي شكل محدد بيبقى تحت الارض، الشكل ده من صنع الانسان مش من صنع الطبيعه. وبجمله بقى الاكتشافات لقوا تماثيل صغيره. التماثيل الصغيره دي كان عمرها 4000 سنه. حلو الكلام ده. احنا بقى نعلي التقنيه اكتر باستخدامنا حاجه اسمها ERT او الكتريك ريزستيفيتي توبوجرافي. زي مثلا كانهم هيعملوا اشعه الارض. مش انت تروح تعمل اشعه كده بيطلع لك العظم، هو هيعمل حاجه زي كده للارض. الاشعه دي او الالكتريك ريزستيفيتي توبوجرافي طلعت لي ان في كسر في الارض كل 60 متر، ودي حاجه في الطبيعه استحاله. الكسر ده ممكن تكون حيطه. خد الكبيره بقى،
لقوا طبقة من غاز الميثان. خليني افهمك حوار الغاز ده بسرعة. دلوقتي لو انا عندي الارض دي مثلا وقع عليها نبات، حيوان، انسان، وجاء عليه ترسيبات، الترسيبات دي بتفضل تزيد تزيد تزيد، بتعمل ضغط مع درجة الحرارة العالية. الانسان او الاورجانيك ماتر اللي عندي تحت دي بتتحول لغاز او بترول. معنى ان انا لقيت هنا طبقة غاز، يبقى يا في نبات يا حيوان يا انسان يا في التلاتة. يعني لما حصل لأطلانتس الزلزال ابتدى يجي عليه تسونامي، حصل عليه ترسيب، ومع مرور الزمن بقى يزيد الترسيب يزيد الترسيب يزيد الترسيب، بقى بيعمل ضغط مع درجة الحرارة العالية. الناس والنباتات والحيوانات اللي كانت عايشة في أطلانتس اتحولت لغاز. معنى كده ان كان في هنا حياة. غاز يبقى في حياة هنا كانت. قال لك لا، ده احنا كده بنوصل لنتائج كل ما نعلي التقنية. احنا هنعمل حاجة اسمها كورنج للارض. بص بالبلدي كده، عارف الكوسه لما تقورها وتطلع المقوره بتلاقي قلب الكوسه طالع معاك؟ هما بيعملوا كده في الارض، بيدخلوا المقوره دي ويطلعوا قلب الكوسه ده على شكل ان هو مستطيل، وعينات بتجيب لك طبقات الارض بالترتيب. وابتدوا يعملوا لها حاجه اسمها ديتنج او تاريخ، هم بيعرفوا سنها بكربون 14. وعرفوا ان السن بتاعت الكورنج او السامبل اللي هم خدوها دي من 5000 سنه ل 2000 سنه قبل الميلاد، وان المكان ده كان فيه ميه. واحنا كنا قايلين اطلانتس اصلا مينا. ايه ده؟ دي باين لها اطلانتس. بس الله، هي مش اطلانتس غرقت في قاع المحيط؟ ليه بندور عليها في البر؟ هقولك ان في مجموعه من المارين اركيولوجيست اللي هي علماء الاثار اللي بيدوروا على الحاجات اللي في الميه، جم على الشاطئ وقال لك على فكره كل الادله اللي على الشاطئ او الجيولوجيكال ايفيدنس بتقول لك ان الشاطئ ده حصل عليه تسونامي، واحنا هنشتغل على حته الاسطوره ان اطلانتس موجوده في المحيط. بالفعل كانوا شغالين في المحيط ان هم بيعملوا مسح القاع المحيط، يعني حاجه كده زي السونار. بص ده جهاز بيبعت موجات، الموجات دي بتخبط في حاجه بترجع تترد للجهاز تاني. الجهاز ده متصل بكمبيوتر بيبتدي يرسم لك الحاجات اللي الموجات خبطت فيها، ده بالبلدي كده. وده كده بيسهل عمل الغواصين، اصلا مش معقول الغواصين هينزلوا يبصوا على المحيط كله. السونار بيقول لك لا خلي بالك في حاجه هنا، انزل بص في الحته دي. كانت نتيجه المسح بتاع قاع المحيط ده ان هم لقوا 2 حائط واقفين عمودي على ارض المحيط. ودي حاجة برضو زي ما قلنا انها مش من شغل الطبيعة. قالوا خلاص احنا هنغطس هنا نشوف ايه اللي موجود تحت. وبالفعل نزل غواصين لقاع المحيط، لقوا حجارة متقطعة مربعات ومرصوصة جنب بعض بشكل بيرفكت جدا. الشكل ده مدي على حائط او مدي على سلالم. ده برضو مش شغل طبيعة، ده شغل انسان. الداتا اللي طلعت في البر والداتا اللي طلعت لي من البحر، شكلها اطلانتس هتبقى موجودة هنا. بس مش عيب ان اطلانتس تبقى قريبة قوي كده من مصر، ومفيش اي علاقة بين الفراعنة او اللي هو شعب اطلانتس. يعني كانشو روانو المكان ده بيبعد عن جنوب اسبانيا اللي احنا بندور فيه 225 ميل. العلماء لقوا فيه من سنة 1970 ل 1980 سلسلة من القرى جنب بعض، بس كان فيهم حاجة مختلفة. كانوا كلهم طابع ترتسيان إلا حاجة واحدة، إلا مكان واحد. المكان ده كان مبني من السليت. السليت ده مش موجود في المكان اللي هم فيه، بس موجود على بعد 225 ميل، موجود على الشاطئ بتاع اسبانيا، على الساحل بتاع اسبانيا. معنى كده ان اللي بنى ده راح جاب السليت من على البحر وجه بنى بيه المكان ده. غير اللي في نص المكان في حاجة اسمها كرسي الأقداس أو المسبح، ده المكان اللي بتقدم فيه القرابين، بالظبط زي المعبد بتاع بوسايدون. تفتكروا دي ممكن تكون حاجة ليها علاقة بأطلانتس؟ خد الكبيرة بقى، وانت داخل على العتبة بتاعت الباب أو السلمة اللي هي بتاعت المدخل، هتلاقي فيه رمز. الرمز ده عبارة عن دواير متحدة المركز بمدخل ومطلع واحد، جنبها فارس بسيف بيحرسها. ده نفس وصف أفلاطون لأطلانتس. المكان ده ممكن يكون نصب تذكاري للناس اللي ماتت. يعني التفسير ان في ناس هربت ساعة الزلزال وساعة التسونامي، ابتدت انها تبني القرى دي، بس عملوا المكان ده كنصب تذكاري، زي مثلا الجندي مجهول عندنا في اسكندرية، وهم عشان يوصفوا المدينة بتاعتهم فرسموها زي ما هي ما كانت موجودة، عبارة عن دواير مركزها واحد. انا بسألك ليه الفراعنة ما كانش ليهم علاقة بالناس بتاعت أطلانتس؟ لو دخلت على كرسي الأقداس هتلاقي رمز فرعوني من القرن ال16 قبل الميلاد، يعني من 3500 سنة فاتت. ده غير مخطوطة ماريس، دي عبارة عن مخطوطة من ورق البردي طولها 45 متر، بتتكلم على الحال اللي وصل له أهل أطلانتس. خد الكبيرة بقى، في معبد سيتي الأول بابيدوس، ده قرب مدينة سوهاج. المعبد ده أحد العمدان بتاعته مرسوم عليها طيارات ومركبات فضائية. الطيارة دي راكبها واحد فرعوني ويزعم ان هو رمسيس الثاني،
ومعاه واحد من سكان اطلانتس. وما تنساش ان اصلا اللي حكى لطولون، اللي حكى لافلاطون، كان احد كهنة الفراعنة قدماء المصريين. يعني القصة جاية من عندنا احنا. هو انت تفتكر ليه الناس ماشية ورا الاسطورة؟ الناس بتتعامل مع الاسطورة عنها حقيقة، وان اطلانتس ممكن تكون موجودة رغم انها ممكن تكون اسطورة. هل ده مثلا تيمنا بقصة تروي مثلا؟ تروي، حصان طروادة. تروي اساسا ما كانتش موجودة في الحقيقة، بس سنة 1970 في عالم اثار قرا اسطورة في الادب الغربي. بس هو مسك الاسطوره كده ولا لا، الاسطوره دي حقيقه وتروي موجوده. مسك الاسطوره حته حته وابتدى يمشي وراها بالظبط لحد ما اثبت ان تروي موجوده. وبالفعل تروي دلوقتي موجوده على الخريطه. هل احنا بنتعامل مع اسطوره اطلانتس ان هي فعلا ممكن تكون موجوده في الحقيقه؟ طب ما تيجي نركز في حته كده. هو مش افلاطون ده اساسا فيلسوف؟ ما ممكن يكون كاتب القصه دي من باب الموعظه او العبره، اللي هو يا جماعه خليكم كويسين، ما تبقوش جشعين، ما تبقوش طماعين، ما يبقاش في عنف، عشان ما تبقاش نهايتكم وحشه. يعني حاجه كالعبره او للموعظه. ممكن. ما في اساطير كتير مش صح. علماء مش بتدور على مكان اطلانتس او الحطام بتاع اطلانتس، لا، بيدوروا على حضارة اطلانتس. الحضارة اللي عملت طيارات وسفن فضاء، الحضارة دي فين؟ لحد بقى ما نلاقي حضارة اطلانتس. ما تنساش تعمل سبسكرايب، تتفرج على الحلقات اللي فاتت، تشوف الحلقات اللي جايه. بس كده خلاص. شكرا.